حوت كواري صوتو تفكرتكم قلت دوك الصقعر عطينا غير القطنيه والبيض دير عشتنا عشتنا الله يخلف عليك الله يقوي الخير الله يلحق الوالدين الحبيب كاين لا الحبيب دي بلا سما جالي المركوب مع 7 الصباح على خدم او خدام واكل شارب غادي قلت لهم مع الماكله مسكين ايوا اليامس الكبانيه داروا لي الكرعين في الغداء ابيتني فايق ولا مزنق الحبيب انا كيبان لي وجهه باقي زرق عاودت تطلع ليه شي سر اودي اختي خديجه ما نعاودش لك بلا ما تعاود لي احسن لك بسم الله ها جيتي اكاي طاير عندكم هاد المركوبه ولا خدمتوا هنا في جناته الحبيب زيد داك اليمنى سرحها قولوا اقسم بالله العظيم اقسم بالله العظيم باش ناكل باش ناكل ما ندوق حتى ما نطيح ما ندوق حتى ما نطيح ما ندوق حتى ما نطيح واخا اجي ولو غير عظم ديال الزيتون وليتي تأدي القسام عيناتك سفير في زنجبار ليلة واقف واجد اقسم بالله تا رئيس ديال الانجليز هاي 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 اردوغان قال لك ما نطيح كل شي ما نطيح قلت لك اللي حلف العشيرو اتعرفت القبلة فين جاد باش تحلف حلف مضيت الوضو أقول يا مديش هذاك الحلوف أقسم بحد سخون تواخر الزمان وليتو تكبروا فينا العظم ديال الزيتون يا كورت لك اليوم حوت غدا كور العدس جيتيني شي يامي حنا راه كنا نطيبوا الكيك ونعطيوها للعجوله الشي الكواري شطيب معايا بزاف هادي الحبيب بزاف الصغر ديالي والله ما كانت قليه لا فطرت عندك تحقرني ها اكو كانت هاد القرشوطه الدوي تقول لك اش داز منا من كروفيت ومن قيمرون ومن سباغيتي ومن ملفاي تا المحل فاك على الشرن طاحنا مصارنو تا وليتي مش تصب زيد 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 كرت مازال ولي عندك قاعد الحرش ماشي لسان وليتي طولوري ملي تسالي ندير ليه شي موليزا الله ينعل لي ما يحشم شرب شرب وتجرجيف ليش ليش دايره لك فليو هاد الشيبه دايره لك تما اللي قام بيتها ولي حرفها شي جبرقات ديال النعناع علاوي عطيها باش زين هذاك الكسكسو جابت لينا ذاك النهار هذاك حقا جبت لك هاد الجبيبينيات ديال الحريره تاع الحمص منفسخ جوج شنيتي في هاد ديال اللحم عطي خليني ساكت خليني ديك السيمانه وهي تجيب لينا في العشاء عمرها حطات معاه شلاطه الكومير تقطعو عوج باش تعرف من فافيه انا كاع ما نحمل السفه ديالها كاع بقات في الزواق ديال السكر كلاصي حقا لك النار جاية تفتف سردين مقلي ما يجيبش تلخل باش تعرف ما مالفاش بالخير واش تدبا هذوك جوج بيات ديال الحوت اللي كليتي غادي يخرجوا منك عام ديال الصخره وهاد تبديتي تغسل وتزيف ليها في معينها شكون اللي قال لك اخويا ما ديريش لك التوكال في هذاك الحوت شكون ها انا لو وليت ع حل فمك وانت غتشوف دير كل خاتم في يديها هذيك راه تحوم خاصها معام او تحل فيها السقع قد قد امك تولد منك ربعه انا راه شحال دارت عليا ولكن بنادم خاصو يكون رزين نوض تفوسخ مسخوط الوالدين نوض سير سير تفوسخ شيل تفوسخك على راسك نوض